يوم كمشتوا بالمانيا لما جيت ما اعرف اقطع بال ticket القطار، قال لي انا اساعدك ب ticket القطار. اعطيته 300 يورو على اساس يقطع لي ticket قطار لهولندا. والله زلمة فات بالمحل، طلع من الاتجاه الثاني ونصب علي وراحت السالفة تقريبا شي 8 سنين. اليوم يا طويل العمر كمشته هو ومرته وولده، يمكن انه جايبهم لم شمل جديد الاخ او جايبهم حركات. كمشته وخذيت المصاري منه. يقول لك المثل: جبل وجبل ما يتلاقون، بس بني ادم وبني ادم يتلاقون. وخذيتهن من شواربه دق. شو يقول لي؟ يقول لي: لا تقول لمرتي اني انا نصاب. انا شو اقولها عجل؟ شو اقولها؟ شو اقولها؟ اقولها زلمتك ابن حلال وطفي؟ لا، اقول لك جبل وجبل ما يتلاقون، بس بني ادم وبني ادم يتلاقون. فعلا هذه المقولة وتأكدت اليوم، ودق خشوم ودق خشوم. والسلام عليكم.